الرسالة تاع برنابيو. سانتياغو برنابيو. مولوديه تاع d'Alger، مولوديه شعبيه، باش ما تنحيش هديه. انا لازم نجوك نشوف les anciens joueurs ونقولوا للانسان اللي سرق ال tapis اللي عطته لنا الريال مدريد لازم يولي. مازال ما رجعوش وما نطلقوش حتى يرجعوا. داوه هاد الناس اللي كانوا واحد الوقت يسيروا. في سنوات التسعينات. ما شفيش واش من عام، والله honnêtement والله ماني شافي، ولكن نقولوا لهم لازم ترجعوا، sinon انا je vais voir les anciens joueurs ولا حبوا يتبعوا يسينيو كاع، on dépose plainte. لازم يرجعوا لنا ال tapis اللي تحب soi-disant تحب المولودات، ما تحبهاش، تحب غير واش كان داير بها. هذا ما كان، لازم يرجع لنا ال tapis. Non non، c'est très important. ال tapis عطاته لنا ريال مدريد، عطاته المولوديه، ماشي ليا. ايران، لا ماشي ليا. إيه، تاع tapis persan عطاو لنا، c'est un tapis persan، l'équipe nationale d'Iran. تاع l'Iran. Tournoi تاع برنابيو عطاو لنا لينا، اللي نديها انا لداري ولا يا اخي نحطوه في ال siège تاع مولوديا، اليوم يحطوه في ال musée تاع مولوديا. صح. هذا لازم يجيبوه، لازم يجيبوه، sinon va déposer plainte. صح. يجيب.